ارتبط القرآن الكريم برمضان، فلا يكاد يذكر رمضان إلا ويذكر معه القرآن، ولا يذكر القرآن إلا ويذكر معه رمضان. في كتابه في هذه الأيام خيرا، نعم أري من نفسك خيرا، اقرأ واسمع ورتل وتدبر حتى يحيا قلبك في هذه الأيام التي والله هي حياة القلوب. إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. لي يقولها رب العالمين سبحانه وتعالى جل في علاه. هذا الشهر الذي هو موسم الخيرات وموسم السباق إلى الطاعات، فلا نشغل ألسنتنا إلا بذكر الله والقرآن والتسبيح. أما إذا كان اللسان يثري في أعراض الناس من غيبة ونميمة وبهتان فهذا أول لص من لصوص رمضان.